اقول لك صدق سيف. لا. ايش فيك هسه؟ عوف العالم دا اسالك. مو فش اسلم علينا. شو اسمه، اريد مطعم مال باقلاوجين يكون بيه. اي اكو. وين صاير بالضبط؟ شو اسمه؟ ما ندله هذا بيتنا. إيه. الشارع بظهره على الشارع. زين انت ماكل يمه طيب؟ لا ما رايح يمه انا. عشان يعني شلون؟ شو اسمه الولد راحوا مصطفى وكرار وعلاو راحوا كلوا يمه يقولون فشي طيب. طيب. إيه. حلو. زين اقول لك هو ما عنده بس باقلاوجين، ما عنده مخلمه؟ لا ما يسوي مخلمه. بس باقلاوجين. اليوم نروح له بعد. ان شاء الله اكيد. اي والله مشتهين نسولف كلش. لا ان شاء الله نروح. اقول لك صدق شفت الفلوس وتذكرت. اريد فد مطعم يعني يخبل مال باقله ودهين، هاي ما تندل. احكي. اي ندل. وين بالضبط؟ شارعنا. ايه. لا اقصد بيتنا. ايه. شارعنا اللي بظهرنا. ايه. على الشارع. زين هذا الباقلاودين مالته طيبة؟ لا. ما نجربه علاوي، ما نجربه. تعال شو بيدريك انت؟ شو بيدريني؟ جماعتي اكلوا يمه. يعني اكيد ضمانتك؟ اي علاوي ضمانتي. زين صدق ما عنده شو اسمه يعني شلون ما عنده مخلمه علاوي. لكن انت تبوق الاسئلة. ما بايك شيء. لا انت شوف انت تقرا بقلبي. ما اقرا علاوي. اسكت هسه وانا اسالك هالسؤال انت جاوب. علاوي شلون تقول لك اياه؟ ما بايك وما اقرا بقلبك. لا علاوي السؤال مالتك مطروح قبل. اليوم نروح له. هني اقول لك ما سالتك انا. اريد مطعم مال باقلاودين بس يكون بيه حظ. اكو لا؟ اكو علاوي. اي وين؟ احكي. بيتنا في شارع الظهره على الشارع. زين شلون يعني؟ طيبة الباقلاودين مالته؟ اي طيبة. انت ماكلها؟ لا. شنو شنو؟ جماعتي اكلوا يمه. زين بس باقلاودين ما عنده مخلمه؟ لا ما عنده مخلمه، ما عنده ما عنده بس باقلاودين. بعد. ايش بيك سيف؟ ايش بيك عصب؟ بس قلت فد يوم نروح. ان شاء الله. اي والله وين مشتاق السؤال. ان شاء الله. مصطفى بس خليني اكمل، بس خليني احكي وياك بس دقيقة، انت ليش عصبي؟ بس خليني احكي وياك. هم زين لقيتك. مصطفى بس خليني اقف يا ولد، اقف هسه وبعدين اخابرك تروح. فشتني مصطفى فشتني. لا مصطفى هسه مو زين لقيتك اني. ولك فشتني عنده. يا اخي روح شو السوالف هاي؟ شغله مهمة عندي وياك. شو تريد علاوي؟ ولك تطلع وتذكر الشغلة دخلت بيها، سؤال. بس سؤال. علي جا يلا okay احكي ليش تريد بعد؟ okay اريد مطعم مال باقلاودين بس كون بحظ لان متت يا اخي ماكو ما حد ما يدلني. مطعم مال باقلاودين تريد علاوي؟ إيه مو هسه سيف مو هسه راح ناكل السرفنت مو هسه تندل لو لا بس داسيلك. اي اندل. ايش بيك سيف؟ شنو ردة الفعل هاي ما لها داعي؟ اندل. يا okay وين صاير؟ بيتنا. ايه. الشارع اللي بظهره. ايه. على الشارع. اي بعد. زين انت ماكل يمه يعني طيب؟ لا. انا بحد ذاتي ما ماكل يمه. لا شنو؟ ما ماكل يمه ولا راح اكل ولا اريد اكل. ايش مدري قاعد تقول خوش مطعم؟ جماعتي راحوا يمه. okay. إيه؟ هو يعني بس باقلاودين لو يسوون مخلمه. بس باقلاودين. بس باقلاودين ما عنده مخلمه. زين okay بس لا. ايه. شنو؟ شنو رايك فد يوم نروح له؟ ايه نروح له. نروح له. ليش ما نروح له؟ تعال.